مساء الخير. المهم أنا وليت لكم، حبيت نحكي معاكم في واحد الموضوع اللي هو بالك ساعات راكم يكون عندكم rendez-vous تاع خدمة ولا عند الطبيب ولا ما على باليش، المهم تكونوا خارجين من الدار ويكون قلبكم ناقصكم من هذيك الحاجة، بالك rendez-vous ما لازمش تتلاقاو بهذاك العبد، بالك عند الطبيب ما على باليش، المهم قلبكم يجي يخبط ولا يعطيكم هكذا واحد الاحساس. انا نقول قلبي يا بؤبؤ يا عيني يا احساسي، احساسي ما في منه، كل ما يا لو كان ب1%، 1% ينكزني حسابي، قلبي من الاحساس باللي هذيك الحاجة ما راحش تصلح، تخرج سبحان الله. حاجة vraiment تزعفني، انا ما نسمعش لقلبي و malgré يجيني الاحساس mais انا ما نسمعلوش هكذاك ونقول لا بالك راني غلط، علاش نتمشى بقلبي، الناس تتمشى بعقلها، mais non تمشوا بقلوبكم، parce que انا قلبي ديما نخرج انا الغلط، قلبي ولا في حياته راه في عمره 24 سنة ولا غلطني. الناس ما عندهمش كلمة، ni ضمير ni تخمام، يفسدوا لك رب حياتك.